أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. أين ستذهب؟ ندخل المولد النبوي نصلي على النبي ونذكر سيرته. اتق الله، إنها بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ادخل من هذا الباب وعيش حياتك. ليك الواوا بوس الواوا خلي الواوا. إنا يا شيخ الصلاة على النبي بدعة وبوس الواوا فرض واجب ويش؟ يا شيخ حرام، شي تدخلني بين هذه المعاصي؟ المعصية أهون من البدعة. ادخل. أما أنا ما أقرب لك أبستني يا شيخ. أعوذ بالله من الشيطان. تيرنا شال وعلم نلحق المولد. اسرع نلحق المولد النبوي. الهلوين. موسم الرياض. ما هو هذا تبعكم الذي بيلحقني ويشتي يمنعني من المولد النبوي؟ لا، هو تبعنا ولا يمثلنا. النبي حقنا جمعة. اللهم صل وسلم على سيدنا